ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن نبينا محمد عبد الله ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت بغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون أما بعد وثناء الله تعالى الرحيم تعالى وشمشا يا الله سبحانه وتعالى وحده لا شريك له يا الله سبحانه وتعالى التوحيد الله يغفر الله سالم كتن امامنا. الله توحيد المجي بيأكد عليه تقوى المجي بيأكد عليه صبر المجي بيأكد عليه دي بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الرملاء عن بين الْبِنَانِ دراسة أساسة إسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا مرحبا ويلكم أَجِيْوَ الجمعة المجيد شكرا شكر وهو درس ليه رح شيء اللي بنتعرف الدعوة المستوى الرابع دعوة كيف شملت خطوات كذا دي اللي دفعت وقتها إلى البدء. ايه إحد من جو درس اليوم، الجبرس ايه النموذج عنوانه بشت أساليب العمل الدعو في الوقت الحاضر. وقت الحاضر عارض زي وقت عزيز يعني ماشي عزيز زي ما هو مالي عزيز.

أن الظروف التي نجتازوها في العالم المعاصر أي وقتما أبسط من زيارة المجاهدين أشبه بفترة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. وإلى عرب كنديين أشبه بفترة الأنبياء. سيدنا أبو سر عمر محمد صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم كام زي أبو سفّر الشيب أجي منشر أبو سفّر إني لا أقول

على عليه الله ستي الله القرآن عليه أقسم برده نحن نزلنا و وإنا له حافظون إن الحمد لله صحابة كرام كل الجهود إن الله تابعين تابعين محدثين كرام كل الجهود ليري الله نبي الشريف على عليه الله تعالى ذلك كي أصير فلا يحتاج هذا العالم إلى هداية

اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا الله سبحانه وتعالى عرفات المؤمنين المجيد أي آية لنا هذه الفرمة أي تفضل الله تعالى عرفات الدين المجيد الله تعالى الدين محمد شريعة محمد له الله تعالى كامل نعم في ريد لبنيه دون هذا نعمة الله الحمد لله فالنظام الشرعي كامل عندنا شرية تنزيل عن قانون الله تعالى أسمان تنع للوجيب الله نبيل الله نبيل وصيل غيره لنا كامل فراغ وهو كفيل بهداية الخلق زي ربو ترى الله تعالى دولة نعمة شمد تلك القرآن والحديث إلا يرى من شرح هذا الله وليرا كافي أبنو من الله يرى الله المرحليه والتدرج في الدعوه والتبليغ طول دعوة او الحمد لله طول براو يعني على كبارو و على نبي سيدنا في الدعوه الخالدتي المرحليه والتدرج ماني ارى منشور يلي الله <سؤال> نبي كل <سؤال> لنا ارى اخي نبي منشور اكبر من الدين <سؤال> بوذنو ندي يتش بصقدنت كست كست تدون هو لاي أستي أستي ديري ديري الله <سؤال> نبي بوزي أردت أي أعيد على التقاط بكتي أن إلا أسلوب رأس تعيبات في الغرب مبادئ دعوة الأنبياء اه أنبياء رسول الله ترى ما نشوي دعوة ترى مبدأ الشدة النبي عليه الصلاة والسلام يبعثون دائم في عصر يتمزق فيه نظام الحق الله تعالى نبيوكل فحيدو دي نبيوكل مبعوث فرمدو دي معنى شكرا فاسي فمو كرر فاسي

وهي وذلك وتلك هي ثلاثة دون. إن الله إيه زينك مبدأ قمنا لا دليل على ما نشوف كل غير أبا الإسلام يعني يعني فرطون فيلد الإيمان بالله بالتوحيد الكامل الله سبحانه وتعالى شهد إيمان راكون الله نور إيماننا آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله إلى آخره

تون الايمان بالله بالتوحيد الكامل بالامر وبالنبوه بالطاعه الكامله ولعل الله تعالى فكامر ببريه وكامر عليه الصلاه والسلام تجب وصرف في الجنطور من شرك الاسلام الدعوه الديه تجب وصرف المجازر بشر شيء حديث الكرخ ترفض النوم وما ينطق عن الهواء ان هو الا وحي يوحى

إبراهيم إن تعرف شكرين إن ما زي من الله كن الله فضل المحترم أربعة بناء الإيمان باليوم الآخر وبالتفويض الكامل الله سبحانه الأخير الدين يعني ورد إيمان وبالتفويض الكامل إن الله تعالى مكة شمس تجريس على مكة حول الأرض الله زين خوي نبي زين خوي إن ردر ماجي تعقم على إن مال إن من كذا يري إن من كذا يري على إيمان ره نشنا ره تقريبا عند درس جد أساليب العمل الدعوة الموقت الحاضر منهج الدعوة مستوى الرابع تون الدور ما جي بدل درس الله تعالى على أي دعوة الحمد لله لا تجبا به

وبحمدك اشهد لا إلا ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته